سيدي بداو كيطلعوا الدراري بحال هكا، واحد جوج دوك الدراري هازين جوج خناشي، فهمتي، هازين جوج خناشي، ما عرفناش مقدين ولا واخدين زيت اركان ولا اش اللي وقع في station تاع برشيد. عاوتاني هبطوا، عاوتاني كلاو، عاوتاني. واش ما تتعيوش من الماكله؟ انا مشيت اخويا مdéplacé، يعني بخفيه وكثرت الجوع. 10 دراهم اللي عندنا بينا نحسو دابا بها واحد ال partie وندورو. والله 10 دراهم اللي عندي دابا بينا، ما عندي لا فلوس البي لا والو، امسنطح سلاكس. عيني بيخرجوا بكثرة الجوع. تبوقت انا بالجوع، ما مبوقش ومبوقها بالجوع، اقسم بالله. يعني راه تنقول لك شي حاجة زعيطو، شي حاجة ما كايناش. تجمعوا جمهور الحسني بحال ما كاين مازيغ الربازه بحال هكا، تجمعوا الرحلات غاديين هما. فاش غيدخلوا لكازا ضروري غادي توقف، فهمتي، plan ضروري اي مدينة غديبلاصا ليها فهمتي، كتجي لل barrage، تتوقف في ال barrage باش تطفايا، فهمتي plan. هو سيدي خالد، فهمتي، ما عنده ما هز معاه والو، بطاطا السردين ما فهمتي، هز معاه ديك الخويطه تاع بطاطا السردين مسكين، فهمتي، داكشي اللي عنده مسكين في الزبل، فهمتي، ما عنده بحال ما هكا. فايو تيفايو في الكرام بحال ما هكا، السلام عليكم لاباس، هبطوا الدراري تيفايو بنان بحال ما هكا. غيجيو الدراري، فهمتي، متكيين، فهمتي plan، الدراري متكيين، ما فهمتي، ما خايفين من والو، حنا هازين معاهم والو. ايوا سيدي جاو بحال ما قالوا لي السلام عليكم. وعليكم السلام، وبطاقه الوطنية اخي في الله. بداو كيجبدوا الدراري la carte، هبطوني الدراري من ديك البيجو، طرطقوا داك الباب تاع البيجو. السلام عليكم لاباس، مشاو عند الشيفور، بطاقة الوطنيه، ال permis، كدا، تيفايو بحال هكا. بقاو الدراري واقفين حدا البيجو شويه، كتسمعوا كاف وكاف، هذوك وقف دوك الدراري، وقف هذوك اللي في اللور، وقفوا حتى واحد ما يمشي. اخوان السلام عليكم. شكون هادو اللي في اللور؟ حنا. يعني دابا دوك البوليس اللي كيهضروا مع الشيفور تيقولوا لهذوك ما تخليش هذوك يهبطوا. إلي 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 وانت ولي وانا خديم، وتعالى تعالى تشوف تزلج في ترخام. علينا البوليس بحال ما هكا، غيتجمعوا علينا البوليس. هو سيدي فاش البوليس سمعوا هكاك تزادوا البوليس اخرين علينا، فهمتي، يعني واحد ما كاملاش دقيقة بحال ما هكا جاو فهمتي، تكشكشوا علينا البوليس كاملين، فهمتي ال plan. جاو بحال ما هكا هبطوني الشيفور بحال ما هكا ويجبدوا واحد 24 24، عرفتي فهمتي، عرفتي كيفاش نشرح لك اخونا صاحبي ال chauffeur inspiration صاحبي Mister Crazy، والله تا Mister Crazy inspiration Mister Crazy. عرفتي داك تاع حيت خايف لا يغدروني، ضارب تحتي مطايا الليل زماني زمان بحال الكوبرا مع ال Air Max رحلة و démarrer، فهمتي، خونا مهلوس، فهمتي. تا جاب صاحبي 24 صاحبي، وكون عارفين واش عنده 24 وحق الرب ما نطلعوا معاه بحال ما هكاش. كدير عندك هاد 24، تيقول لهم اقسم بالله الا خايف لا يخرجوا لنا في الطريق، فهمتي، زعما يخرجوا بيضاوه بحال ما هكا. تلقى 24 في بيجو غادي مdéplacé صاحبي، عرفتي راه كاين ال barrage ومخلي 24، فهمتي، هو حاطه تحت واحد الطابيه، هما البوليس ما يخفى عليهم والو. كتقول لهم اقسم بالله الا خايف لا يخرجوا لنا هذوك وكذا، هذا الشيء اش خبيتها، انا راه كنخدم بالليل، فهمتي. قال لهم راه كنخدم، فهمتي، هو هذيك هي خدم، ماشي هذيك هي خدمتو زعما كيهز 24، زعما خدمتو بيجو، فهمتي، كيكون خدام بالليل الله يسهل عليه، فهمتي، هو 24 كتكون معاه ضروري حتى بوحدو pauvre. ولكن فهمتي البوليس ما تيقوش، قالوا لي جاي باغي تخارى بحال ما هكا. جاو عندنا نيت في اللور هكا، بقاو واقفين معاه، داو لي، فهمتي، داو لي permis، داو لي الصبر تاع بيجو، بقاو كيهضروا معاه بحال ما هكا. سمعني المخازن تيقول لهم طلع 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 طلع، فهمتي، طلعوا نيت المخازن ديال البيجو لداخل تاع البيجو، فهمتي، فيه كراطيبنا صاحبي، فيه شواك شو كدا، ودوك جوج ساشيات تاع دوك خوتنا. جا بحال ما كطلعوا كيفايو في الكراطيب كدا، فهمتي، ما كيلقاو والو، التفاح البنان بطاطا السردين، مشاو دوك جوج شواكش مع دارو هكا، دوك جوج شواكش هما يلقاو مخدمه بالحجر، قطع الحجر غادية غتقوى تاع الخويط تاع الشراب، دوك الخضرين دوك spécial وديك هين كان ولا ما عرفت سميتها. الصراحة ما كنشربش انا، باش تعرفوني ما كنشربش، الحمد لله ربي ما يشوف هاد الفيديو. إيه، واش شاف، واش شاف، فهمتي، وطلع نيت الشاف، شاف داكشي، فهمتي، وقبتناها تاع كادي تسمع والله ما انا الشاف اقسم بالله ما انا، فهمتي plan. الدراري صاحبي ماشي ديالنا حنا داكشي، دوك اللي ديالهم داكشي. الدقيقة اللي ما بين ما جاو المخزن وغمقوا علينا، فهمتي، مشاو مع شي رحله اخرى، فهمتي ال plan. النكاح في النكاح في ديك الفترة الزمن تاع دقيقة كدا. وما عرفوا واش غيقودوها مشاو فهمتي، مشاو تخباو تيشوفوا الا ما طلعوش المخزن راه بصحتهم، الا طلعوا راه فهمتي يمشيو مع شي رحله اخرى. وفهمتي دوك الدراري فهمتي ماشي كنعرفوهم نيت فهمتي، ها سمعوا الرحلة ب 170 درهم وطلعوا معنا فهمتي ال plan. والله ما ديالنا راه شي دراري تزادوا علينا كدا ما تيقوناش المخزن فهمتي. واش مسالي ليك هو المخزن بدا تقول لي انت هذاك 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 اللي كاع عندك داكشي يعني انت فهمتي. بحال دابا انا جلست عطيتك joint قلت لك هاني جيت تسناني جاي المخزن وقف عليك باقي الرق فايق بحال ما هكا كاع عندك joint تقول لي ديال فلان صافي راه كاع عندك انت فهمتي. فهمتي 24 فهمتي ال plan. بحال ما هكا تسمع 437 590 سيارة مفخخه اسرائيل فهمتي وقودناها فهمتي. هذاك تيغرق لينا صاحبي اشتبه بهم اعمال الشغب حجارة حجارة. نعلت الله عليهم اخويا الى يوم الدين. عاود عرفتي دوك الحجار كي دايرين قد هكا، عرفتي قد هكا داك الحجر اللي كتصيفطو كيتبعك فهمتي. وعاد تعيا ما تجري داك الحجر تاع الدراري كاع تعيا ما تجري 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 وتابعك هو الحجر فهمتي. تيصيفطو حسن ورجال كيجي فيك يعني تعيا ما تهرب. يعني كنصح الدراري اللي فهمتي سواء ولاد اكادير اللي كيخرجوا برا ال terrain فهمتي، ولا الدراري كيديبلاصاو لاكادير، يعني الا شتي شي واحد هز الحجرة وقف فهمتي، ها وقف يعني بالك هز الحجرة اللي هي غوف قولي انا هنا فهمتي، عطية داكشي اللي عندك وسير من الاخر. بالسلامة. والله يجي الدراري كاملين من هادشي راه كنضحكوا فهمتي، ولكن راه داك الحجر راه يتبعك. هكا بقينا واقفين التحقيقات 497 580 شوف كيبان المخزن جاي من واحد الرحلة اخرى با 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 فين نبانو حنا، فين نبانو حنا. والعصا ديال الغرفة الغرفة اللي تاع محمد الخامس اللي بنانا فغروط، العصا ديالها ودا هذاك فهمتي لاكار صغير، العصا ديال الغولف فهمتي، الراكيط، جميع الرياضات اصاحبي وجي العصا ما عرفتش اخويا فهمتي. دوك اللي قالت على كيك بوكسين داكشي اللي بقى لهم اصاحبي. انت غادي تتفرج اصاحبي انت تجيب العصا ديال الغولف، العكاك، 24 المسطرات، ينوكسات، الزوارات، انت غادي تفصل شي حاول انت راه غادي تفرج اصاحبي وترجع. بان لنا رحله اخرى حتى هي شدوهم فهمتي، قودنا سير بحال هكاك اسيدي. شدو دوك جوج فهمتي، كاين شيفور دوك جوج دراري في القدام شدوهم قالهم طلعوا للور فهمتي، طلعوا للور وقال وطلع واحد الشاف وواحد المخزن فهمتي plan، طلعوا بجوج اللي قدام بيديو هذيك الكوميساريه التحقيقات فهمتي. وحنا كاينين في اللور شي 12 في اللور، والمخازنيه جوج هذوك وواحد البولي والشيفور. بقى بحال هكا غادي مكسل، يلاه دوز ال première دوز ال deuxième غادي في ال troisième، الطريق تاع بوسكوره قداه شناهي فهمتي plan. اقسم بالله انا جالس صافي كنقول قودتها وغنضرب الحبس فهمتي، كاع الحبس بيني فهمتي، كنشوف في الحبس بحال ما هكا كيبان لي 10 تاع الكارطه تاع هكا وينقز فهمتي، وتنقز تكنجر فهمتي مع ديك الشوب اللي شفتو انا، وانا قصد غير تكنجر، عرفت الطوموبيل راه مكسله وانت نقزتي راه فهمتي راه تخربق. قلت لي لا لا نتلاح وما نتشدش، اقسم بالله تتلاحت من ديك البيجو تكنجرت في ذي ماشي انا هو. بقيت نتكنجري اقسم بالله بقيت كنجري كنجري كنجري، بنادم كيبان لك كينقز فهمتي، باق الراق تيطيح بنادم ما كاين اللي جابها هي هذيك الله يسهل عليه فهمتي. نقزو بقاو اربعة تما فهمتي، ما كنتوش بوفري فهمتي، واش فوبيا واش ما عرفتش، بقاو اربعة تما كنجريو فين راجعين، راجعين لجهة الرحلات فهمتي، راجعين بحال ما هكا شوية كيبانو الرحلات تلاقوا لهم البوليس، بقيت كنديرو بحال هكا فهمتي، اللي ضرب لي شابه تاع مازال كنديرو ديك فلان الرحلات تيقولوا طلعوا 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 طلعونا مشينا لل terrain فهمتي، خلي داكشي ديال ال terrain تا هو عاوتاني ديك المناقشة كدا Green Boys Eagles كدا المناقشة ريح ريح وداك الشليح وريح ريح واحد الشليح فهمتي plan. انا كاين في ال terrain فهمتي والماتش تخاراو بيناتهم، انا كنقول الحبس اصاحبي كنشوفو قدام عيني يعني. انا مناش خفت لي يذكرونا هذوك اربعة فهمتي، يذكروا سمياتنا وكدا شكون معانا وشكون نقزو وكدا، وخفت لا الخرجه يعني الخرجه فهمتي ما هز معايا والو اصاحبي فهمتي، ما هز معايا والو، والدراري ذكرونا فهمتي plan. وحتى شي رحله راه ما تتبدل لك يعني البلايصه عمرين راه ما عندهم ما يدير لي. احسن بحال هكا خرجت كندبر على راسي فهمتي، خويا طلعني معاك الله يحفظك كدا، مشيت عند ولاد ال secteur تيقولوا لي عامر، ديك ولاد ال secteur فهمتي حقدوا عليا، ولاد ال secteur حقدوا عليا حيت انا مشيت فهمتي زعما قلت لهم هاي غالية الرحلة وكدا، مشيت للبيجو فهمتي. فاش جيت عندهم في ال retour قلت لهم واش كاين، هما قالوا لي سير دبر راسك فهمتي plan. صافي تنبيت بحال ما هكا فهمتي، بقى فيها الحال تيبان ولاد ال secteur كاملين مديمارين فهمتي، الرحلات كلشي مع عاتق الاخر فهمتي. ولاد ال secteur داروا بحال هكاك، فهمتي؟ ناباوني صاحبي واحد الرحله، داك العشير طلع مع الرحلة تاع ولاد ال secteur، فهمتي؟ هو كرابا شوية عليا، فهمتي؟ plan تيتلقى على بنادم كدا، فهمتي؟ دخل، مشى دخل هو مع الرحله، فهمتي؟ تيقول لي اطلع، فهمتي؟ تيقول لي اطلع كدا، كان بين نطلع كدا، تيقول لي لا، فهمتي؟ ريح انت فيك التصاور كدا. واقف حدا ال terrain، تخيل مركب محمد الخامس واقف حدا بحال هكا، لا حليل لا رحيم، ما عندي حتى واحد اصاحبي. جاب الله ديك ال connexion اللي شارجيت، فهمتي؟ ديك ال connexion اللي شارجيت بالله، شعلت ال connexion بحال هكا، صيفط لذاك الشيء اللي كاين في الرحله، قلت له لاحظت كذا، فهمتي؟ هداك، فهمتي؟ هو كرابا كيدبر، صوني الوالدة ولا صوني شي واحد، فهمتي؟ عتقني بحال ما هكا. قال لي بلاتي راه نشوف لك واحد العشير عندي في فيسبوك، فهمتي؟ نشوف نصيفط ليه، نقول له ترى واحد العشير بحال تما في كازا، فهمتي؟ باني واحد النهار ولا يومين، فهمتي؟ plan صافي سير الله يرحم لك الوالدين، نطلب فيه الله يحفظك عافاك ما دبر ليا، فهمتي؟ ما بيش نبقى بوحدي انا صاحبي تما، فهمتي؟ ياكلوني انا صاحبي هادو. صيفط لي 20 audio، قال لي ودي راه هو دابا يصوني ليك وكذا، راه عطيتو النمرة ديالك وقول لي فين كاين وكذا. اقسم بالله صونا لي واحد الدري في كازا بحال ما هكا، صونا لي ماشي شلح بيضاوي بحال ما هكا، صونا ليا قال لي فين كاين كذا، قلت له ودي راني كاين حدا ال terrain كذا. قال لي تسناني ربع ساعة ولا 20 دقيقة راني عندك. اقسم بالله جاب الطوموبيل طلعني هو pauvre، يلا رجع من ال terrain، كان في ال terrain تفرج الحسنيه والرجاء ومشى لدارهم ودار داك الديكور. صونا لي عاوتاني داك العشية رجع عندي pauvre، طلعني بحال ما هكا، طلعني للدار. انا من كري وعاودت ليها شطرا ستون كامل من الاول. قال لي راه تقدر تقود على تكروك هذوك وكذا، فهمتي؟ براحة هذيك راه فيها الحبس اصاحبي، جو تمشي للفوريان هذيك راه حاله باينة سيدي. قلت ليه في الصباح، فهمتي؟ قلت له ودي راه نديماري وكذا. قال لي واش عندك كذا؟ قلت ليه ما عنديش. هو يقول لي بقى معايا بعدا، فهمتي؟ بقى تستنى معايا كذا. مشينا تسركنا كازا راسا على عقب، اقسم بالله تسركنا كازا. انا ما عمري، فهمتي؟ ما عمري درت في كازا وكذا، ولكن فهمتي داك ال déplacement شو سبحان الله، المشاكل والحبس وكذا، استقم سرك كازا وبيت فيها. والدراري هكا و les chapeaux تاع ال Green Boys، انا ب les chapeaux تاع مازيغ، فهمتي؟ ضربنا التصويرات وكذا. حتى قلت له ودي راه نديماري وكذا، فهمتي؟ راه ماشي 4 ايام ولا 5 ايام. قلت له ودي راه نديماري وكذا. قال لي صافي الله يسخر وكذا، مرحبا بك مرة اخرى. قلت انا مرحبا بك في اكادير وكذا. رجعت لاكادير ولقيت كيهضروا في فيسبوك، فهمتي؟ ديك البطولة وديك الرياضية ولا ما عرفتش داكشي هسبريس، تيهضروا تيقول لك واحد الشغب الحجارة والقرعه الزجاج، فهمتي؟ pauvre دوك الدراري ما عرفوش ضربوا الحبس ولا لا. دوك ربعه الدراري اصلا هذوك ماني هما دوك جوج اللي داروا ديماراو، فهمتي؟ طلعوا في رحله اخرى. يعني هذوك خوتنا راه تحكموا عليهم، يعني انا راه ما بقى ليا والو، فهمتي؟ تحيدت من داك الصداع. ما عرفتش انا واش ضربوا هذوك الحبس ولا لا، فهمتي؟ الا دخل ال groupe وداكشي فكوهم ما عرفتش. المهم الحبس ما ضربتوش انا الحمد لله. بس قد منا التصافيره ومنا حكاية ومنا شحال من حاجه. واش اللي كاين في هاد السطور هادي الدراري، ردوا بالكم، فهمتي؟ يعني الا كنتي غادي شي بلاصة رد البال مع من غادي، فهمتي؟ voilà، يعني راه تقدر انت تكون ما يكون عندك والو، فهمتي؟ وشركه عنده ولا شي واحد عنده زعما شي حاجة اخرى تطبق فيها حتى انت، فهمتي؟ يعني الدراري ردوا بالكم وطلعوا لي فروسكم، ما تنساوش واحد ال like، واحد ال commentaire، بارطاجيو بلا مع العشران ويتوب عليكم.